السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب بخير. رجعت لكم فيديو جديد. قبل لا ابدا اشرح لا تنسون like، اشتراك، فعل الجرس. صار سنة كاملة ما منزل فيديو، بس لحد الان المقدمة حافظها. شوف شلون يعني ما هن عليه والله صراحة. اترك القناة او تحز بنفسي، ودائما اشتاق للفيديوهات، اشتاق للتفاعل مالتكم، يعني تعاليقكم. بس شو اسوي، واحد يعني مو بيده او ظروف خلتني اترك هيك فترة. المهم شنو رايكم اخلي القناة مال بيع او شراء وهيك شغلات؟ فهسه قبل لا ابدا احكي، عندنا جبت لكم بيت مال Life After او في Life After ختولي. انا صراحة العبها يعني بس شي بسيط كلش لان ما عندي وقت. عندكم شوفوا هذا البيت مال Life After، هو مو مال Life After بس نفس الفكرة ونفس التصميم. وهنا عندكم الغرف وعندكم التنظيم، وهنا عندكم هاي شغلاته. هذا كله ب25,000 واصل المكان بيتك بالعراق. 25,000 البيت، حتى الباب ينفتح. شوف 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 شوف. وهاي الشغلات كلها باعوا لي المجسمات، باعوا لي شلونها Life After. هاي كلها هاي الهوسة ذن اللي قدامكم. والبيت هذا ب25,000. واذا تحب اضيف لك هياكل، اضيف لك شغلات، هم عندكم قدامكم هي الشغلات، هم اذا تردون اضيفها لكم. باعوا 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 باعوا. عندكم مجسمات، عندكم نواعم. اشوف اذا يعني طخ ببالي او نجح الفيديو فاحتمال اسويها قناة بيع وشراء، هم ما نستفاد وهم انتم تستفادون، تحصلون شغلات باسعار مناسبة. مثل ما جاي تشوفون كل شي متوفر. هذا البيت باعوا لي، هذا ينشال منه وتترتب هاي الغراض بداخل نفس Life After، بس شنو يراد له شوية. البيت طبعا باله اوروبي، بس تفرش البيت فرش حلو يطلع لك لقم البيت. شوفوا هسه هاي المفروشه شلون مرتبه، بس تفرشه يطلع لك البيت top، وحجمه كلش حلو وكبير. شوفوا لي حجمه. وهاي الشغلات مالته كلها وياه. باعوا باعوا باعوا. هاي جاي شو اسمه تصلح المتانة. شوفوا المخاط، شوفوا الترتيب، كلها هاي الهوسة بسعر 25,000 دينار. واصل بأي محافظة بالعراق، أي مكان بالعراق واصل لك هذا ب25,000 دينار. وموجود إضافات إذا تحب أضيف لك وياه شغلات، هم موجود، قل له أصور لك وأدزلك. طبعا اللي يريد يحجز خليه يراسلني، حسابي عباس العمري، راح أنزل لكم بتعليق هاي الشغلات كلها. تحب تاخذ بالة، ألعاب، شغلات كلها متوفرة يمي، ومتوفر منزلية، ومتوفر سكاكين، ومتوفر كل شيء عندكم. ان شاء الله راح اشوف الفيديو اذا نجح انزل لكم هواي شغلات موجودة عندي بالمحل، ومحلين موجودات ان شاء الله، وكل شيء متوفر بهم. هاي شوفوا كلها متوفرة الشغلات، وموجود عند المحل الثاني هم ان شاء الله اصوره لكم. بس اريد اشوف عندكم هاي الشاس العاب، بدل ما تشترون من هذا الجديد الغالي. هاي عندكم هنا الكيس ب3000 موجود، وعند page اسمه مجمع اسطنبول، موجود على الفيسبوك. عليكم السلام ورحمة الله، وكالعادة بالمحل وصور. اشوفكم بخير وفي امان الله.